السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله وبالف خير. مرحبا بكم في قناتي اللي هي منوعات برتقالة. نتمنى البنات تعاونوني وتدعموني وديروا لي لايك وتعاونوا اختكم باش القناة ديالي تطلع. ويلاه بديت. المهم البنات، اليوم غادي نشارك معكم فقيقصات عاديين زوينين كيجيو قرمشين، اللي غادي نحتاجو فيهم كاس ديال السنيده بعبار كاس العنبه وكاس ديال الزيت، وعندنا هنايا قولي ربع كاس ديال النافع اللي منقي ومحمر في المقله، وكاس ديال الزنجلان حتى هو منقي مزيان ومحمر في المقله، وعندنا هنايا معلقه كبيرة ديال الزبدة وجوج ساشيات ديال الخميره، خميره الحلوى، وساشيه وحده ديال نكهة الزهر، وتما الدقيق على حسب الخليط، يعني كيلو لاروب نقدر نزيد لكم حتى كيلو. المهم هنا البنات راه ضفت المقادير كاملين كيف ما كتشوفوا، ضفت الزيت والزنجلان وحبه والنافع والسنيده، وغادي نخلطهم مزيان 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 كما كتشوفوا. درت هاد المعلقة ديال الزبدة، بغيتو ديروا جوج معالق كبار، بغيتو ديروا معلقه وحده. صافي هنايا غادي نخلطهم. خلطهم مزيان. اصلا كتكون الزبدة على الحرارة ديال المطبخ، دغيا كتذوب لكم هكا في يدكم، دغيا كتخلط، دغيا ما كتلقاوش مع الصعوبة. صافي وكنضيف هاد نكهة الزهر، ضروري تضيفوها في الاول باش كيجي كلشي من السم بهاديك النكهة ديال الزهر. صافي الا من بعد ما غنخلطها مزيان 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 حتى كتولي متجانسة مع بعضها. صافي وكنضيف الدقيق، يعني عينكم ميزانكم على حسب الخليط ديالكم. نتمنى تعجبكم قناتي البنات. هنا ما ننساوش واحد قليل من الملحة، ضروري هذيك الملحة كتصحح لينا الذوق. صافي انا غادي نضيف الدقيق، يكون من نوع زوين، نوع جيد، باش هكا تنجح معكم اي حلوة صوبتوها. هنا غادي ندير هذيك الخمارات، درت جوج البنات، درت وحده وغنزيد وحده اخرى. يمكن لكم ديروا حل خميره الخبز، ولكن من الاحسن انا كنفضل ندير الخميره ديال الحلوى، حتى هي كتعطي واحد القرميشه للحلوى. صافي انا نخلط مزيان، غنبقى تنشوف على حسب الخليط ديالي شحال غيهز ليا ديال الطحين، واش كيلو لاروب ولا كيلو. صافي كنبقى هكا حتى كنجمع هاد العجينة مزيان، ما كتجيش قاصحة بزاف، كتجي العجينة مرخوفه، يعني ما قاصحة ما مرخوفه، باش هذوك الكعكعات كيجيو زوينين ورطبين، كيجيوش عاوتاني قاصحين بزاف بحال الحجر. صافي انا درت الطحين اللي بقى وغنجمع كلشي. يلا بديت في هذه القناة هذه، يلا لحت في هذا الفيديو، يلا غنحط فيها هذا الفيديو هذا. نتمنى يعجبكم البنات. كيف ما كتشوفوا هنايا، كيف ما قلت لكم قناة منوعات برتقالة. دابا غادي نخلي هذا الخليط هذا يرتاح واحد غير 5 دقائق. صافي وغادي نشكل على شكل حرابل. حريبلات رقاق شوية، شوية يعني على حسب الفقيقصات. اللي عنده الماكينة ديال الحلوى يقدر يخرج بها دوك الحرابل ديال الحلوى. صافي هنا البنات غادي نبداو نحربلو في هاد الفقيقصات ولا كعيكعات، كل واحد وشنو كيقول لهم. حنا فاش كنا صغار كانوا كيديروا لينا والدينا، كنا كنقولوا لهم كعيكعات، كنسمعهم كيقولوا كعيكعات. دابا ولا كلشي تبدل، ولا يقولوا فقيقصات بحال قريشلات، فقيقصات، كعيكعات. صافي كنقطعوهم بحال هكا بالموس، يعني عينك ميزان، كديري كل وحده قد وحده، وحده ما كديريهاش كبيرة على الاخرى. بغيتي تقطعهم شوية كبار شوية صغار بزاف بحال كيجيو على هذا الشكل هذا، شفتوا؟ صافي كنبقاو بحال ما هكا حتى كنساليو. ما كنحطهمش في المقله في اللاطه مقاربين مع بعضهم، كنبعدوهم شوية، يعني واخا حتى تلاصقات لكم شي وحده مع بعضياتها راه ملي كيطيبوا كتحليهم دغيا، كيتحلوا على بعضهم. عاودت لكم البنات هاد المقادير اللي استعملت انا في هاد الكعكعات، كيجيو في البنه واحد البنه وواحد اللذة ما نعاودش لكم، كتجي زوينة مع داك النافع وجنجلان محمرين، كيعطوك واحد كتحسي انك كتاكلي في شي حاجة. شفتوا العجينة راها ما قاصحاش بزاف وما رطباش بزاف، يعني جات الوسط بين وبين. كنقطعها هكاك بالموس. اذا هنا البنات هما طابو، هذا هو الشكل النهائي ديالهم. نتمنى يعجبوكم البنات، وما تبخلوش عليا بال like و abonner و partage مع صحابكم وحبابكم باش يوصلكم كل جديد. وبسلامه عليكم حبيباتي، bye bye، خليت لكم الراحة.